السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نصور لكم هذا الفيديو من نواحي وزان على بعد 50 كيلومتر أو بالضبط من جماعة زغيلة. مجعرة. بالنسبة لهاد الدوار اللي كتشوفو، نعطيكم ورقة تعريفية على هاد الدوار. بالنسبة لهاد الدوار هذا سميتو دوار الحناوات، تابع للجماعة ديال زغيرة. القيادة تروال. بالنسبة هذا اللي كيبان في المدرسة، هذا كيتحسب دوار أدرو، هو تابع الجماعة ديال زغيرة. هاد الجبول هادو ملي كيبانو لهيه كبارين، عندك قبيلة ديال سطة. بالنسبة لهاد الدوار هذا كيبعد على العمالة وزان 55 كيلومتر، وكيجي حدا سد الوحدة، حدا واد ورغة. كما كتشوفوا هذا هو ال barrage، هذا هو سد الوحدة، هذا هو سد الوحدة، هذا هو واد ورغة. غير انا بعيد عليه شويه ما كيبانش بالوضوح. بالنسبة للساكنة كتعتمد الأغلبية على الفلاحة، المعيشة ديالها فلاحة وتربية المواشي، أغنام والماعز والبقر. هذه هي الاقتصاد اللي كيعتمدوا عليه هنايا، والفلاحة من طبيعة الحال، فلاحة الزراع والأنواع ديال الزراع والقطاني. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هذا هو سد الوحدة، قلت لكم هذا هو سد الوحدة. من أكبر السدود في المغرب وفي إفريقيا. هذه تاونات، هاد الجهة هذه كاملة كتحسب من السد من لهيه تاونات، ومن السد من لهان كتحسب على منطقة نيمسكلدا، يعني تابعة لوزان، والمنطقة اللي هنا تابعة لتاونات. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوناش بالاشتراك في القناة ودعمنا. الى اللقاء.